بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز.
العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. صدق الله